صباح الخير عليكم خواتاتي، مرحبا بكم. يوم ممطر، البرد، اللوبيا، العدس، الخرشف اللي ما نبغيهش. المهم مرحبا بكم toujours boutique اري اري، ورحبوا بكم. اليوم رانا الاربعاء، ياك تلفت لي الاربعاء مع الخميس مع شعبان. المهم bon اليوم رانا الاربعاء، رانا صباح، دخلنا لكم ب les modèles toujours غير جديد كما عودناكم. الروبا اللي كملت هذيك على ال à carreaux راهي عاودت دخلت، mais دخلت quantité صغيره. دخلت هذه اليوم جديد، ها جديد ال à rayures، ال à rayures بالقفالي هنايا ماشي محلولة مبلعه، c'est-à-dire قفالي غير design غير ديكور. فيها trois couleurs، فيها هادي وفيها هادي وفيها هادي. نلعبو خفيف، الفيديو قصير ورانا نطولو. ها يلا روبا روعه سيليما حامية تاع برد، ماشي كما راكم متخيلين هذيك خفيفة وكاع. روبا شابه سيليما روعه. ها يلا فيها trois couleurs، les tailles فيها 1 و 2 و 3. نعاود les tailles 1 2 3، ماشي standard هاد الخطرة، ماشي standard. ما تسقسونيش على les tailles s'il vous plaît. ها la robe ال à carreaux دخلت فيها هاد الخطرة deux couleurs، دخلت في الموف. ها يلا اللي دارت حاله وكملت البارح وعيطونا سقسونا عليها. هادو حبيبات كانوا في اللوطو متسوسين ما شفتهمش. ها مال c'est-à-dire ما كاش quantité كبيرة في هذه، في الاخرى كاينه quantité، هذه ما كاش quantité. دخلت في الموف ودخلت في ال gris souris. ها هذه standard، الاخرى ب les tailles 1 2 3 وهذه standard. كملنا مع الروبا بمناسبة البرد والطبايع والسميقري، جيناكم بالتريكو تاع الحرارة. ايه الروبا ما قلناش prix تاعها 130، toujours راكم تعرفوا ال prix تاعها 130 الف. جيبوا لنا الصرف، جيبوا لنا الصرف، جيبوا لنا الصرف. bon خل هذا التريكو اليوم يلبس les tailles standard تاع يلبس تاع حرارة في الشباب. les couleurs ال beige عندنا في ال marron، ها كاين اللي يجي rond، كاين اللي يجي في الرشام يتبدل standard. فيه في ال rose، هذا فيه حل هنايا كاع الفيو الصوالح ياه على الجميع. فيه في ال noir ثاني محلول، les couleurs فيه في ال bleu. وراكم les couleurs قوس قزح في ال bleu standard. شاولا لباس هذا ال prix تاعه دار 100,000، 100,000 100,000 100,000 100,000 100,000 prix تاعه. Bon عاودوا قالوا لنا بارطاجوا لنا سروال parce que البارح ما شافوهش وكاع. السروال ها voilà ال large يلبس les petites tailles ويلبس les grandes tailles، même les grandes tailles حتى taille 56 60 كاين قدكم درنا لكم في الحساب. ها voilà فيه ال marron، فيه في ال noir velours râpé، les tailles toujours كاين les petites tailles و les grandes tailles بالحزام والطبايع وكاع. فيه في ال noir وفيه في ال grenat ثاني حبه، وفيه في ال grenat. ها هو ال grenat تاعه، هذا ال prix تاعه 70,000 20,000 ومعاها 50,000. Bon شو عندنا ثاني؟ صاير عقل ما بقاش. ايه هاي هاي ما نهضرش خليها هي تهضر. ها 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 ما نهضرش خليها هي تهضر. راكم عارفينها عقلتوا عليها. اللي كانت تاعنا les strass منا الشبكة في اليدين راهي دخلت ودرنا ال possible باش نعاودو ندخلوها. تدخلت quantité ماشي قليله وماشي كثيرة، شوية شوية. التالي ما يلحقش فيها هذه التالي ما يلحقش فيها. ها فيها les couleurs، دخلت في ال noir فيها 6 تاع les couleurs. غادي نوريكم غير à peu près كيما هكا الفيديو باش ما نطولوش عليكم. فيها في ال grenat دخلوا les modèles الاخرين. دخل هذا الموديل ثاني، هذا تعاود الموديل كمل وتعاود. دخل هذا الموديل les couleurs toujours 6 تاع les couleurs، ال noir ال gris ال bleu ال grenat toujours. هذا ب les poches هنا حاجة simple، اللي سقساونا على simple واللي سقساونا على الطبايع والتخرميط وكاع واللازير. ها voilà هذا ثاني toujours les couleurs. liquette bon liquette راه كاين toujours حرب تاع liquette، الحرب يا مولاي. liquette تاع نزيدو غير هذا حبه ثلاثة ثاني جبل غيرني عمري ما نوريش. ها voilà حاجة simple les dames. عاود دخل ال peau de chameau، ال cardigan تاع peau de chameau بالشراشيف هنايا عاود دخل اللي سقسيتونا عليه. Bon liquette ال prix تاعها راه باين 130,000. السروال صحاب الجملة اتصلوا بيا، السومه لوز عشان ولا لوز اللي بغى يخدم على روحه. مرحبا بكم، ال numéro تاعنا 05 51 91 36 43. Bon ال peau de chameau دخلوا فيه les couleurs اللي ما كانوش كاينين خطره اللي فاتت، ال mauve ال beige حاجة روعه. هذا كسموها ولا يجيب الحزام هنايا بالشراشيف وطبايع حاجة شابه. الموف دخلت في ال gris. راهي غاية في ال gris وفي ال bleu nuit. ال noir ما كاش ديك خطره، ما تسقسوناش على ال noir. ال noir ما كاش، دخلوا les couleurs شابين على ال noir. دخل هكا في ال beige clair، مو هادي درناها في الباج، ها voilà، ودخل في ال grenat. ال prix 130، ال prix 130 الف. bon يا هما ويا هما، جيناكم ثاني هذا ال tricot، ال tricot اللي عودناكم به. دخل موديل واحد اخر، ها voilà في البروكلين، تريكو في البروكلين. هذا فيه les tailles، فيه S M L XL، اللي يلبس L وال XL ويلبس ال S وال M. les couleurs راه كاين les couleurs. دخل هذا هكا في ال vert، دخل في ال rouge brique، voilà ب les poches وكاع، دخل في ال rose ثاني، toujours les tailles disponibles. هذا راه كاين منه جمله، هذا راه كاين منه قيس 3000 حبه، كاش حاجة ولا عيطوا لي عليه. voilà كاين couleur اخرى راهي تعاون نقري نعوم دروك سباحة على الظهر وطبايع وكاع. راه ال jaune، الله الله خير. ها ولا في ال jaune تاعه، ال jaune تاعه سيدي ما لا dommage. ضحكوا ضحكوا. ها ولا في ال jaune تاعه. المهم هاتنا دعونا دعوة الخير، ça fait un grand plaisir. راهم يجونا من كل بلاصة وراهم يتصلوا بينا من كل بلاصة، les 48 ولاية وحتى توانسه. الله غالب توانسة ما عندناش moyen اللي نوصلوا لكم به السلعة، الله غالب. دوك نلقوا لكم حل ان شاء الله. ها ولا في ال jaune. هذا ال prix داير 100 mille، الاخرين 120 mille، ما بقاش منهم، بقاو غير حبيبات. وهذا ال prix 100 mille، 100,000، عقلوا مليح، هذا 100,000. bon حانوتنا رانا درنا لكم فيديو ثاني، حوسوا عليه في la page، بينا لكم ونعتنا لكم الحانوت بلاصة وين، كاين اللي ما راهيش يعرف، كاين اللي راه يتودر. bon درنا لكم، خممنا فيكم، درنا لكم فيديو من برا مبين لكم بلاصة وين. اللي ما عرفش يعاود يزيد يتصل بينا ماشي problème، 05 51 91 36 43. حانوتنا رانا في شوبو تريكسيس ولا مارافال تريكسيس، غير كيف كيف، حنا نقولوا شوبو parce que قريب لشوبو، وهي سموها normalement في الاصل مارافال تريكسيس، en face الباطمات ال huitième، حدا pâtisserie لا كاسباراي منا، ومنا restaurant ماكيكي. numéro تاعنا 05 51 91 36 43. مرحبا بكم وتهلاو لي في رواحكم، والبرد ياه دفوا رواحكم ورواحهم، يقولوا لي لا نو لا والو. السلام عليكم ومرحبا بكم، تشاو.